سلام الحبيبات الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الشحيمات دياولي كي دايرين؟ اموركم هانيه؟ كي ضليتو شويه؟ كي درتو مع هاد الحراره؟ اي والله يرحمنا يا ربي يا مولانا الكريم. يلا حبيبات دياولي، جيت معكم فيديو جديد، vlog جديد اليوم ان شاء الله. شوفوا الكوزينة كي صبحات، من صبحت مريضه، ولدي ما قدرش يجمع على الدنيا لا الحاله، خلى مع السحور مع الفطور مع السحور مع العشاء مع كلشي. المهم هذاك المهم الدنيا صبحات اليوم مرونة عندي، lavabo بيهرب، هذوك الشبكات الماعن بتهرب. المهم هانتوما معايا حبيبات دياولي، زيدوا مع اختكم ناديه، تعاونوا معايا، الله يتعاون معكم حبيباتي. هما حبيبات الماعن اللي صبحوا ليا والماعن عامرة الدنيا. المهم راه نجمع هذا الشيء، هانتوما معايا حبيبات دياولي. هما حبيبات حكينا موعناتنا، خويت ديك الشبكة كاملة، كل حاجة رديتها لبلاصتها حبيبات دياولي. انا حبيبات غسلت الماعن ديالنا، باقي لي هاد lavabo نحكو. هانتوما واخا يدي ضراني والله البنات ما يضيع مني وحق الله. نتمنىكم تعاونوني، الله يسهل عليكم. ما كاين على من يعني على الله، هادشي اللي كاين الحمد لله على كل حال. اسامة صباح اليوم عيان، داكشي علاش شوف البنات حتى الزروقيه طلعت ليا في اليد. شتو الزروقيه بغات تبان لكم من هنايا واحد شوية، الحمد لله. انا حكيت lavabo ما كنحملش نقضي فيه الشقة والله، تيجيني معنفج. يلا حبيبات تاعي نحكو ونرجع معاكم. ها هي حبيبات كنعمر البريريده ديالتنا ديال الماء، الماء غزال تبارد والله البنات الا حسن من الثلاجة. ها هي البريريده ديالنا عمرناها. هما عندنا حبيبات واحد 3 البصلات في هاد الطواجين، ان شاء الله نصب معكم واحد الطاجين. غنديروا البنات الدراري. شوفوا انا راه ما كنديرش الفطور بفطور وغدا بغدا وسحور بسحور، راه الطبلة اللي كنحط في الفطور راه فيها فطور وسحور وعشاء وكل شيء. انا ما كنطيبش كل حاجة بوحدها، انا كنطيب بخطره وكنحط بخطره، والطبله كتبقى هكاك. تيتحيدو هي الماعن اللي تسخو كلينا فيهم وتسخو هما اللي كنحيدو بحال هكا. بقى الطاجين كيتعشاو به، اي حاجة بقات كيتعشاو كيتسحروا. انا هادشي اللي كندير بخطره، ما كنبقاش كل حاجة كنديرها بوحديتها. هادشي اللي كاين حبيبات ديالي. بحال دروكا هاد الطاجين غنديرو، ولكن عيفطروا به وعيتعشاو به، ولا بقى داكشي اللي ما يبقى ما كنلوحوش، كنديروه في الثلاجة. وبحال بنتي الصغيرة ما كتصومش هي وخوها، كتسخنو هي وخوها، وهادشي اللي عطا الله. وشكرا لكم وشكرا على التعاليق زوينين المشاهدة. الله يسهل عليكم والله يحفظكم ليا، الله يخليكم ليا حبيبات ديالي. وها نتوما مع الطويجين، نقرد البصله ونرجع معاكم. المهم حبيبات هاد الدجاج ديالي هانتوما راه كنشرملو انا وكنديرو في الثلاجة، كنهز القدر اللي بغيت كنهزو. هانتوما معايا، هانتوما حبيبات كندير هاد جوج مرصوات ديال الدجاج، ها هما ما كنفوتهمش. عندي واحد المطيشه كنقردها، كنقطع مطيشه ديالنا. المهم قبلوا على ناديه وقبلوا على فيديوهاتها، فيديوهات راه متواضعة، راه ما تنطلع معكمش انا بشي بروتوكول وبوزو. اختكم شعبية عادية، كل نهار ورزقو. عندنا هاد المطيشه كندير شي 3 المعالق كاع، 3 المعالق ما كنفوتهمش. كتجيب لنا المرقه خاطره. بقات عندي هنايا هاد العطريه هادي ديال الشرموله ديال الدجاج، غنديرها. هي ندير فيها واحد 3 المعيلقات. ها هو الطاجين ديالنا، باقي ليا ندير فيه الزيت، صافي هي اللي غادي نزيد. ها هو البنات درنا بوشجيرات، ها هو شكرا، ها شكرا الحبيبات ديالي. المهم راه قرطو درتو في الطاجين، ها هو، نتمنى يبان لكم. المهم انا كندير كلشي وكندير الطاجين، ما كنشحر ما والو. هانتوما ها هما عندنا هنا واحد الزليفه ديال الجبانه، ها هي حورية، هاكا حورية، ها هي، ها الحب ديالك، ها هي درتها لك فوق الجلبانه. الحورية كتموت على الفلفله، كتحماق على شي حاجة سميتها فلفله. يا ربي تشافيها، يا ربي شافيها البنيته يا مولانا الكريم، يشافي الجميع اللي هو مريض الله يشافيه. الحمد لله حنا ما عطانا الله. هانتوما عندنا هاد النصيص ديال الحامض كنديروه هنا، عرفتوا حبيبات الشفروتي بالحامض. ها هو الطواجن ديالنا، ما خبينا عليكم شيء. هاد العطريه كنجيو نديروها من الفوق هكا، هانتوما كيجي واحد الطواجن منغم صافي. يلا هانتوما معايا، هانتوما حبيبات كنديرو هاد القاعيط وكنخويوه يدي ليا. انا حبيبات بغيت ندير واحد شوية الباربه تتسلق باش نديرها ان شاء الله عصير، نديرها في كوكوت. عرفتي البنات حرقت واحد الحرقة تاع الفقسه، حق الله. شوفوا يديا، هانتوما تبان لكم، هانتوما تحرقت واحد الحرقة هليك تبع اللي هو مسلم يا ربي. عرفتي ما نقول لكمش، بغيت نشعل العافية الفاخر بالتيليه، تخوات ليا التيليه على يديا، تيرا باش بغيت نشعل العافية وهي ترمى ليا على يديا. عرفتي دركا كنتشوط حق الله. المهم نقرد هاد الباربه ونرجع معكم حبيبات ديالي، الله يحفظكم ليا. المهم راه بغيت ندير شريضه معكم بالخيار. غندير خيار وخس ومطيشه. ايوا هادشي اللي كاين حبيبات ديالي. هانتوما معايا كبيدات، نقي هاد الخس ونرجع معاكم. ها هما حبيبات بغيت نشلض هاد الخس ديالنا، شهيت هاد الشليضه. المهم انا نقرد هاد الخيار ديالنا ونرجع معكم. ها هو حبيبات الخس بعد ما قردناه، ها هو الخس تاعنا، ها هو حيدناه. ها الشليضه ديالنا هي. ها هو درت لاصوص ديال المطيشه، ودرت هنايا فليفله والدنجيل ديالنا، غنمشي نديرو ليه ان شاء الله العطريه. ها هو حبيبات العصير ديالنا ديال الفريز. ها هو حبيبات درت هنايا نيدو، زدتو على على الفريز ديالنا. اهو بعد ما زدتو الماء بارد ديالنا جبدتو من الثلاجة، ها هو طحنتو. ها هو حبيبات عندنا هنا التفاح الشليضه ديالنا، هنا درنا الابزار والخل والملحه. هادشي اللي درت انايا في هاد الزليفه، اللي درت في هاد الزليفه. غادي نخوي داكشي فوقها ونخلطو ونرجع معكم. هيا حبيبات الدنجال ديالنا، ها الشليضه ديالتنا، ها هما حبيبات ديالنا، ديال الكبيدات ديالي الشحيمات. ها هو حبيبات بغرير، عندي ليه شوية ديال العسل ان شاء الله. طب ها هو حبيبات الفطور ديالنا، ها الطواجن ديالنا. like خلي العريان. ها الطواجن ديالنا، ها بغريرات، ها المهم راه هي اللي قسم الله. هادشي عندنا راه فطور وغدا وسحور، راه ما كنديروش حنا الماكلة، ما تندبروش حنا الماكلة. راه الماكلة الحمد لله لا بقات راه كنسدوها والنهار الاخر كنسخنوها. المهم شكرا لكم، الله يكبر بكم. ما تنساوش لي like commentaire، الله يسهل عليكم. بارطاجيو الفيديو مع الاهل ديالكم، اللي ما مشارك في القناة يشارك في القناة، ومرحبا والسلام مرحبا. الله يعطف عليكم الكبيدات ديالي، ويلا نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.